ودعنا وجهها. مش فاهم. قام اضرب اللي قاعد. مين ضرب مين؟ تا ضرب. ريتال ضرب مين؟ ليان. مد علي هون. ضرب مين ريتال؟ تا. ريتال ضربت ليان؟ ضربت ليان. طب أنا شو أعمل أنا طيب؟ تذبح ليان تا. أجي أذبح ريتال وليان؟ الحق على مين طيب؟ من ليان تا باللعبة من حيواناتي وضع اثنين حيوانات؟ شو هذا المعرض؟ يا ألعاب، هلا هلا، طبين بالمخدة يا سيارة كمان. يا جود الحباب. سيارة. يا سلام. شو هذا اللي معك؟ الجمل. جمل، ايوه. وشو كمان معك؟ سيارات. سيارات؟ سيارة. شو كمان معك؟ عندي دلم، عندي تورتية. عندك دمل، وشو كمان غير الدمل؟ هيا. مين ضربك على وجهك؟